السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير على الجميع، مساء الخير عليكم الأحباب. شوفوا حبيباتي، اليوم جيتكم بوصفة ماهيش تاع ماكلة، اليوم جيتكم بوصفة صحية مليحة للشعلة ومليحة للصدر. يعني شوفوا تصفي، يعني روعة روعة روعة. جربتها لوليداتي ونفعتني والحمد لله، تهنيت من الدواوات. نستحقوا فيها حبيباتي دهن الماعز. صح هو شوية غالي، بصح واش عليه الفايدة اللي فيه كتر من الدراهم اللي يروحوا فيه. راح نضيفوا معاه العسل الحر كما راكم تشوفوا حبيباتي، بنفس كمية تاع الدهن نفسها كمية العسل. نحطوها في حاجة، في كاسرونة ولا في حاجة ندوبوها، بصح ما تحطيهاش على النار، حطوها على الفرن حتى تولي دايبة هكذا طالقة روحها، ما لازمش يغلي. ونخلطوا معاه العسل ونخلطوهم مليح حتى يوليو كوم اون بوماد. كي توجد مدوا لهم الصباح على الفراخ مغيرفة، وفي الليل كي يعودوا حين يرقدوا مغيرفة. شوفوا يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جربوها وردوا لي في التعليقات.